السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. مرحبا بكم على قناتي. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا حنا في العروبيه، نهار جديد، فيديو جديد، كنتمنى ينال اعجابكم. وهانتوما خليكم معنا، غادي نشارك معكم الاجواء ديال العروبيه. كاين عيد ميلاد بنت اختي وجينا للبلاد باش ندوزو مع بعضياتنا، وتبارك الله الشوات والاجواء واعرة في البلاد. اللي قدرت غادي نصورو غادي نشاركو معكم ان شاء الله. وهادو تحضيرات ديال عيد ميلاد مريومه. من بعد ما تعشينا وسالينا وجدنا عيد ميلاد مريم. كان صداع بزاف، داكشي حيت الصوت، كانت واحد الروينه. وهنا الصباح، صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الاجواء الزوينه، الشوات تبارك الله، والدنيا مغرقه. ما صورتش معكم البارح كلشي حيت كانوا مجمعين العائلة والدراري وداكشي صور، خديت غير لقطات صافي، ما صورتش معكم كلشي داكشي. وهذا الشيء اللي كاين. انا ملي تنكون مع العائلة الاغلبية ما تنصورش، يعني تنصور ملي تنكون وحدي، ملي تنكون غير الا كان مثلا هكا شي حاجة خديت لقطات صافي، ما تنبغيش نصور. وهذا الشيء اللي كاين. انتم شوفوا الاجواء في العروبية كي دايرة، الاجواء ديال الشتاء والدخان طالع من الدار، جو زوين. ولكن تبارك الله طايح الشتا بزاف، راه الدنيا كلشي الدنيا مغرقة. دورها. هنا ولد خويا هاز هاد الخروف كنبغي يدخلو. وهنايا اختي جابت معاها الصفوف، شدات بنات عمي تينقيو الصفوف. حسابك غندير المونتاج، ما غندير، غنخليه كما هو. يلا واصواتكم نتوما اللي صايبي سايكوك صايبي، شوف الحاجة قلبها. بغينا نديرو فيديو في الطبيعة والناس يسمعوا اصوات الطبيعة، سامي اصوات الطبيعة النيت. يا شباب. دابا هما ما تيبانوش، قلت لهم انا حتى صوتكم ما خاصوش يتسمع، نتوما ما كتبانوش، فخلوني مشيت تنصور وبداو يتغاوتوا خويا واختي وبنات عمي، بداو يتغاوتوا. قلت لهم وخليكم، حتى انا ما غاديش ندير لا مونتاج لا والو، نخليه هكاك. ودابا وقيته ديال الغداء، اكيد الرفيسه ديال الحرشه، الرفيسه الزياديه بالزبده بلديه والدجاج البلدي، تجي واعرة. رفيسه بلديه، حنا ما كاينش عندنا لا زواق لا والو، كاين داكشي بلدي. هنا راه اختي كتسقي، هي اللي طيباتها، هي اللي دارت الغداء، غير تسقي فيها. ملي كتكون الرفيسه الزياديه ضروري من الزبده بلديه تنحطوها طريفات هكا وتنخليوها تذوب. هنايا خرجتكم شوية، درت لكم جولة في البلاد، تشوفوا شوية ديال الطبيعة. صافي دابا راه غادي نمشيو بحالاتنا. هذا الشجر ديال العرعار، هي تبارك الله كلشي شجر العرعار، هو هكا داير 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 حتى للجهة. ودابا شدينا الطريق باش غادي نمشيو في حالنا. عاوتاني غنشارك معكم شوية من الطريق ما بين الطريق ديال البن سليمان اللي كدير البن سليمان، العروبية ديال بن سليمان. وصافي دابا غنقول لكم السلام عليكم وتهلاو في روسكم، نتلاقاو في فيديو جديد. مع السلامة وعواشر مبروكه ورمضان كريم.